Bon, هانتوما شوف كتحلو il faut ouvrir هذيك لا فوتو. La première chose qu'il faut faire هو نحاولو نحلوها من هنا. دوبل كليك في الكالك كنديرو اوكي لا باليت كالك. ابخي اون فا سيليكسيوني هاد، ناخدو هاد لوتي باش نكبرو شويه باش تبان لينا. ملي كنكبرو كناخدو سوا هاد لوتي لاسو pour sélectionner ou la meilleure méthode هو البلوم. لا بلوم elle est là. donc نديرو un premier point هنا par exemple. كنجيو نديرو ان بوان هنا وكنجرو باش يخرج لينا هداك لو بوانيي اللي كنتحكمو فيه et ainsi de suite. بقاو غاديين مع هاد الفوطو من الجناب ديالها. وهداك لو تري بلو اللي كيبان ليكم اللي غادي مع ليماج، ممكن انكم تبقاو متبعين مزيان باش يمشي مع العين. كنعاودو نديرو بوان. انا نوريكم كيفاش الا هرب لكم بعيد كيفاش تعاودو ترجعوه. اي فوالا، هادو علاش مزيانين. ممكن انك مازال تموديفي فيهم. كنجي ناخد هنا نبقى مكليكي اونفونسي ونجي ناخد هاد لو تي سيليكسيون ديريكت لو بلون باغ اكزومبل. نكليكي في ان بوان فيهم. شتي كتعاود تقدر تموديفيه كيما بغيتي. شتي فوالا. ابخي اش كندير؟ كنمشي لهاد لا باليت تراسي، كنكليكي اونفونسي لو بوطون كونترول في الكلافي ديالكم وكنكليكي هنا. فوالا كيولي لينا هذا اون سيليكسيون، ما كيبقاش ان تري. كنرجع لا باليت كالك ديالي. دابا عندي هنا هاد سيليكسيون ياك. من بعد اش خصني ندير؟ خصني نمشي ندير لاميليوراسيون. بو اميليوري هنا في هاد لا فيرسيون جديده ما كايناش اميليوري لو كونتور، حيدوه. في الناس اللي عندهم لا فيرسيون جديده، الناس اللي عندهم لي فيرسيون قدام راه غيلقاوه. دونك كنمشي نسيليكسيوني واحد من هاد لي زوتي دو سيليكسيون دو ديتوراج اللي كان فيهم اي واحد فيهم ياك. وكنجي لهنا سيليكسيوني اي ماسكي، كنكليكي كتعطيني هاد لا فونيتر جديده. وكندخل هادوك لي فالور اللي عندكم ديجا. الصون هنا 3 هنا موان 3. راه سي كوم سي بور لي جون اللي عندهم les versions قدام. c'est comme la sélection. si vous allez aux sélections amélioration, améliorer le contour, là c'est la même chose. donc il faut cliquer là sur ok. après il faut faire CTRL C CTRL V, CTRL C CTRL V pour que vous aurez had le calque جديد اللي فيه la sélection ديالو. l'étape 1 هي سالينا. l'étape 2 on va créer واحد من هنا un nouveau calque. اولا كتمشي هنا وكدير nouveau calque la même chose سواء هنا سواء من تما. هنا كناخد un rectangle. كاينين دو ميثود باش نديرو هداك لو درابو. سواء كنديرو ديغرادي بور لي درابو لي فون ديغرادي، سواء كنجيبو لا فوتو ديريكتومون نحطوها هنايا. دونك عندنا هاد هنايا انا غنجيب لا فوتو باغ اكزومبل ديال المغرب او المغرب، نجيبها نحطها هنا في هاد ليسباس فيد هنايا. هي هادي كنشدها كنعاود نجليسيها هنا. هي تجليسات ليا هنا. دونك هادي لا فوتو ولات عندي في كالك، وهداك لو ريكتونغل اللي كرييت في كالك. دونك ما خداماش ليا انا. اش غندير؟ غنمشي نونفونسي الت. شتيو غتجيو ما بين هاد الكالك وهاد الكالك غيبان لكم هداك لو فليش افيك هداك لو كاري بلون. وغتكليكي هنا غيولي هاد لو كالك قلب هاد لو كالك الاخر اللي فيه الريكتونغل. ابخي كنسيليكسيوني هذا وكنكليكي سور كونترول تي ياك.
كونترول تي شنو غيبان ليا ملي غندير هنا كونترول تي؟ غادي تبان ليا لو كادر ديال لا فوتو ديال المغرب. كنصغرها كنبقى اونفونسي الت، كندير الت ضروري. انولي واحد الحاجه اللي نسيت خصني نوريها لكم. الا درت الت بوحدها كيتجمع كامل، شتيه؟ ولكن ما كيحافظش ليا على لا فورم، شتيها؟ كتبدل لا فورم ديالو. خاصني ندير اشنو خصني ندير باش نحافظ على لا فورم؟ كنأونفونسي الت و شيفت الا بغيت نجمعو من لي كوطي بجوج، و كنأونفونسي شيفت الا بغيت نجمع من كوطي واحد. فوالا ديما نمشي من الجناب. لاحظتوا دابا شنو طرا فاش مشيت من هنايا اولا من هنا اولا من هنا كتجمع غير من بلاصه وحده. دونك هكا نكليكي اونطري. دونك هذا هو داخل وسط هذا. غادي نمشيو نسيليكسيوني انا لو كالك برينسيبال اللي هو هذا كنسميو هذا كان كالك برينسيبال وهذا كالك سكوندير. المهم مشيت معكم بعيد ولكن راه غادي تفهموا. كالك هذا غنمشي نسيليكسيونيه وغنمشي نابليكي عليه داكشي اللي قالوا لينا هما. كالك اوبجي ديناميك كونفيرتير اون اوبجي ديناميك. كالك بيكساليزاسيون اوبجي ديناميك. فوالا دابا ولا لينا اوبجي ديناميك. ابخي كنسيليكسيوني هذا وكان اونفونسي كونترول وكنمشي لهاد لا فونيتر. ما تمشيش هنا، نمشيو هنا في لا فونيتر باش ياخذ لينا لا سيليكسيون. ها هو خداها. ابخي كنتبع داكشي اللي قالو سيليكسيون، كنمشي انترفيرتير كيتسيليكسيونا لو ريست، كنكليكي لا سوبريمي باش كيتسوبريمي تسوبريمي كاع داكشي لو ريست. هو بقى ليا لو درابو هنا. ابخي اشنو تنعمل؟ هاد لو كالك نيت راه هو لو ميم اللي بقيت خدام فيه. كنمشي كندير ليه انكريستاسيون وكنقص للفوق ل 50 اولا داكشي اللي بغيت انا باش يبان ليا لو درابو زوين ومزيان. وكنعاود نكليكي كونترول دي باش نحيد هاد لي سيليكسيون وهاني ساليت. كتبقى انغوجيسترمون انغوجيستري لا فيرسيون اللي هي بي اس دي يوغا ماروك. نحيد ديجا انغوجيستري نعاود فوق منو نعاود انغوجيستري كوم ايماج. هنا نختار جيبيج انغوجيستري. اللي ما فهمش شي حاجه يعاود الفيديو حتى يفهمها مزيان. اي فوالا هادشي اللي